بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عاملين يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال دايما يا رب. يلا كلنا نصلي على النبي وكل سنة وانتم طيبين. الفيديو ده يا جماعة كارثة، كارثة بمعنى كلمة كارثة فعلا. انت دلوقتي لا قدر الله لو ماشي بعربيتك ولقيت العربية لا قدر الله لا قدر الله ربنا يسترها علينا وعليكم جميعا ولعت، هتعمل ايه؟ لما يكون مثلا راجل زي ده مغير قلب ترمبة بنزين ويجي مثلا الظروف حكمت عليه ان هو مثلا يحط مثلا 10 لتر بعديها 20 لتر بعديها، وجه مره ربنا كرمه حط فول للزور، وجه لقى البنزين كله عمال ينزل والعربيه غرقانه بنزين من تحت. بيبص لقى التانك عمال يجيب من فوق، بيحسب التانك مخروم، لقى التانك عمال يجيب من فوق بنزين. طب انت يا باشا معلش والله مش بنعيب على حد اللي غيرت له مثل القلب، ليه ما قلتلوش ان الجوان عايز يتغير؟ ليه ما قلتلوش مثلا ان انت هات مسامير اللي هي بتاعت العربيه الاصلي اللي هي بتتربط بيها ترمبه البنزين بحالها؟ ليه مثلا ما حطيتش المسامير كامله زي ما انتوا هتشوفوا انا كده بحل؟ يا جماعه ما تساهونوش بالفيديو ده. الراجل عنده على العربيه غرقت بنزين، لا قدر الله لو واحد واقف جنبه مولع سيجاره كل سنه وانت طيب. زي ما انتوا شايفين البتاع غرقانه بنزين اهي، وحواليها بقى، حواليها لو انت بصيت كويس هتلاقي حواليها بقى بقيه بقع البنزين. زي ما انتوا شايفين، ولا مسامير الترومبه اللي مربوطه مسامير طويله ومحطوط لها صواميل كونتر، وفي مسمار ناقص، والجوان رايح في داهيه. زي ما انتوا شايفين بقع البنزين القديمه، بنزين بينشف على طول. زي ما انتوا شايفين حلات الخراطيم، زي ما انتوا شايفين المسامير مش بتاعت العوام، ومسمار مش مربوط. بقول لك خليك واقف جنب عربيتك، واقف فاهم انت ايه اللي بيحصل في عربيتك، لان لو حصلت لا قدر الله مشكله انت اللي هتقع فيها. انا مش عارف ليه انتوا مش مستوعبين الكلام. يعني عربيه زي دي لا قدر الله لو حصل لها حاجه كان هيستفاد ايه؟ يعني صاحبها كان هيعمل ايه ساعتها؟ اول حاجه مسامير زي دي مش هركبها انا تاني. تاني حاجه لا قدر الله حتى لو ما لقيتش الجوان لازم اخترع لها اي حاجه، ما ينفعش انها مثلا تمشي على كده. وكده كده في الاول وفي الاخر بستعين بالله. اهي مسامير، دي مسامير ترومبا للي يعرف، دي مسامير ترومبا. طلعت بقى الترومبا بحالها. ادي الجوان رايح مضغوط ومشقق او والحته اللي هي الطاسه اللي بيركب عليها الجوان دي اللي هي في الترومبا معوجه. اهي شايفين البتاع معوجه ازاي؟ اهي معوجه اهي، الصاجه ذات نفسها اللي الجوان بيطبق عليها معوجه. عشان كده بقول لك خليك واقف فاهم في عربيتك، احنا مش بنعيب في حد ولا بنظن بحد ظن وحش، بس انت ما فيهاش حاجه لما تبقى واقف فاهم. لو لقيت حاجه بتحصل غلط قول لا ده غلط. طبعا ده مكان الترومبا، فضلت امسح كويس فيه واشيل اي رواسب اللي هي الطينه والكلام دوت، عشان خاطر لما اجي احط الجوان يطبع مكانه، ما يبقاش فيه عازل بين القعده والجوان. طبعا المسمار اللي هو ما كانش موجود حبيت اشوف هل في حاجه مقطومه مكانه ولا هو تراب وكده. لقيت يعني زي شويه تراب، شلتهم ونضفت مكانه كويس، ومكان الجوان مكان ما هيركب. زي ما انتم شايفين لو يعني في حاجات كده تحس انها بتعمل عازل للجوان، عازل ان هو ما يطبعش مكانه بما ان الجوان تعبان اساسا. طبعا الراجل داخ على الجوان ده مش لاقيه، مش موجود. حتى راح لبتاع جوانات يعمل له نفس الجوان ويكون جلد زيه، المهم مش موجود. قلت له يا باشا تعالى لي. زي ما انتم شايفين الجوان عامل ازاي، طالع ميتينه.
المهم عدلت الصاجة اللي انت شفتها معوجة اللي هي بتاعت الترومبة بالشاكوش خفيف كده، جبت سيليكون ألماني، قمت جاي حاطط سنة سيليكون بسيطة بعد ما طهرت كويس هنا وشلت أي عازل. حطيت حتة سيليكون بسيطة على القاعدة اللي بيركب عليها الجوان والطاسة اللي هي الحديد اللي هي بتاعت الترومبة. قمت جاي حاطط مكان ما الجوان هيقعد، قمت جاي حاطط سيليكون ألماني برضه. أنا المهم عندي إن أنا بفضل الله أحلله العيب. ركبت، قمت جاي حاطط هنا للفيشة مزيل عشان لقيتها مصدية. دي بقى المسامير اللي أنا جبتها، دي رابطة للآخر أهي زي ما انتوا شايفين، والمسمار اللي ما كانش موجود حطيت له مسمار. الراجل راح فول للآخر والحمد لله والشكر لله مفيش أي شيء. زي ما انتوا شفتوا الزور للتانك على الآخر، الحمد لله والشكر لله. كل سنة وانتم طيبين يا اخواتي، وخلي بالكم من عرباتكم والتقدير يا اخواتي بالله عليكم، كل سنة وانتم طيبين.